احلى شيء ببابا؟ حنون. زين، اكثر شيء تقولي له غير هذا الطبع؟ عصب بسرعة. يما، يعني هو هم حنين وهم عصبي؟ مو ورا 5 دقائق ينسى. بس العصبية مو علينا، العصبية مو علينا. على منو؟ لا، هو يعني عصبي بس مو علينا. اذا صار عصبي مو يرجع علينا، ممكن انه هو يتعصب وحده. هو كل شيء بيه حلو والله. انت شنو اكثر شيء تحبين؟ اليوم اخذ فره بالسياره. باعي، اخذ فره بسيارتي انا واحكي عني. لا لا. لا، ما وفرتي اني احلى فرة شيء، شغلت اغاني. هو هم يعني. شغلت اغاني، يعني ماكو غرام؟ لا لا لا، لا، لا. مستفادة انت؟ اعزمك، عازمك هو. وعازمني. هو التليفون بديها وعازمهم، ايه. ما حاول. بالمناسبه. حمزه، بس شوف المصور، اقطع سالفتك بخير. بس بالمناسبه، صفا ومروه، صفا اعفاء ومروه اعفاء، نظوري ايضا من الخامس للسادس، كل درجات عاليه. عمري عمري والله، الله يستر عليكم ان شاء الله. أحب أشكر مديرة المدرسة ست ميسم وكادر تدريسي كله، يعني بالمرتبة الأولى ماما وبابا، لأن هم تعبوا علينا حتى وصلونا لهذا يا المرتبة. صف انت؟ خامس علمي رحت. ما شاء الله حبيبتي، الله يستر، الله يفرحك بها، يعني ما شاء الله ما مبين انه بناتك هيك كبار، الله يستر عليهم ويحفظهم يا رب ويفرحك بيهم. ايش بيك؟ اكو عندك حكي بس ما كل شيء ما. جيلي كأنك ما فرحان بيه. لا، كلش فرحان. ها، هي مبينة الفرحة، بس أنا حاولت أجيك بسؤال ثاني، يعني دا أبوك يفهم هاي السؤال مو؟ اي. رايح ويا بابا القناة فضائية ولا لا؟ اي. شنو رأيك بالقنوات الفضائية؟ القناة ديوان انا وياه. رايح لها؟ حلوة ولا مو حلوة؟ لا، حلوة. هاي الأجهزة، المكسر والنك مايك والكاميرات، ما شايفهم، فتتعرف عليهم. قنوات فضائية كلش حلوة على فكرة، يعني يصير عندك فد معلومات، خزين من معلومات من بيئة أنت ما تعرف عنها شيء. اي والله. مو صح؟ وتتعلم أشياء حلوة. حتى كلش اتعلم. حتى البنات ماخذ من القناه. بيتوها حلوة؟ كلش. حلوة البناية كلش. كلش. وبيها أجهزة هواية وبيها هواية غرف، بيها هواية مرا. مقدمه برامج يعني. تاخذين مني الساحة. لا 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 لا، لا. وصحين عمري وأنا عز. لا، حياتي حياتي مو عمري. تشوفكم بخير وعافية. سألكم سؤال سهل لو صعب؟ سهل. سهل لو صعب؟ شفتي ما حكيتي. ما سولفتي وياي ولا قلتي لي أنا أحب. تابعتها على اليوتيوب. تابعتني؟ شو اسمي؟ شو اسمها؟ فاطمة قيدار. عمري، عبالي ما تعرفين والله. او تابع تقلب باليوتيوب هي. like لو لا؟ آه. شو تقول هي؟ شو تقول؟ عمري. يا عمري. يا عمري بعد. خجلتيني والله، عبالي ما تعرفين. لا، تعرف. تعالي حضن يا عمري. يما، البنات الحلوات، الله يحفظهم لك ويفرحك بيهم يا رب. سؤال صعب. يلا. أداة من أدوات الشوي شنية؟ منقلة. هم عائلة شاطرة زيادة عن اللزوم، مشونكم شو شاطرين هواي، مدرستي سهلة هواي. ذكرون قوي. تقرون من وراي. والله ما ادري. حمزة داز الأسئلة واتساب لو شنو؟ والله عمي لا واتس.